الحلقة الثانية من ضبط البيانات في الجداول المنشأة في الإكسل. وسأقوم بشرح اليوم مشكلة تكرار البيانات والتي تعتبر من الأخطاء الشائعة جدا في العمل. سأستخدم نفس الملف، سأستخدم هذا العمود، نسخت هذا العمود ولصقته هنا. ما سأقوم اليوم بشرحه هو كيفية التعرف على التكرار، كيفية معرفة أن هناك تكرار في أحد الأعمدة أو في جدول من الجداول. وسأستخدم 3 طرق. الطريقة الأولى هي الكونديشنال فورمات. سوف أقوم بنسخ هذا العمود على سبيل المثال، كنترول سي كنترول في، ثم من هوم كونديشنال فورمات هايلايت دبليكيت، ثم أختار اللون وليكن الأصفر. أوكي. سيقوم البرنامج بإعطاء اللون الأصفر لكل الخلايا المتكررة، ومن هنا استطعت أن أعرف أن هذا الرقم قد تم تكراره، هذا الرقم قد تم تكراره، هذا الرقم قد تم تكراره، وهكذا. إذن هذه هي الطريقة الأولى لمعرفة إذا كان هناك مجموعة من التكرارات أو هناك تكرار في أحد الأعمدة أو في جدول. هذا ما يتم في عمود ويتم وتكراره على أكثر من عمود. الكونديشنال فورمات والتنسيق الشرطي. الطريقة الثانية استخدام دالة countIF. يمكنني من استخدام دالة countIF أن أعرف التكرار وعدد التكرار. وقبل أن أبدأ سوف أشرح كيفية عمل countIF. countIF هي دالة تقوم بعد أو بإحضار عدد شيء محدد. count عدد، if count ولكن بشرط، عد، قم بالعد ولكن بالشرط الذي سوف أذكره لك. وتأخذ هذه الدالة جزئين. count if ما بين القوسين يوجد جزئان. الجزء الأول هو المكان المحدد أو التحديد الذي تريد أن تقوم بالجمع داخله، والجزء الثاني هو الشرط الذي على أساسه سيقوم بالجمع. وسأقوم بتبسيط الموضوع بشكل بسيط. على سبيل المثال سوف أقوم بافتراض أني أريد كم عدد مرات تواجد حرف رقم 2 في هذا العمود، كم عدد مرات تكرار رقم 2 في هذا العمود. إذن countIF أريد أن يعد أو يوجد عدد رقم تكرار رقم 2. countIF الرينج أو النطاق هو هذا العمود، سوف أحدد عليه. وبالتالي أصبحت المعادلة هنا الدالة دي الرينج من دي 7 إلى دي 44 ثم فاصلة، ثم ما هو الشرط أو ماذا تبحث عنه أو ماذا سيجد ليقوم بالعد؟ أن يجد رقم 2. انتر، تأتي نتيجة 4. إذا معنى هذا أن رقم 2 قد تكرر 4 مرات في العمود. لنرى 1 2 3 4. فعلا تكرر هذا الرقم 4 مرات في العمود. هذا هي ببساطة فكرة عمل countIF. كيف سنقوم باستخدامها في حساب التكرار؟ إذا جئت هنا بجانب هذه الخلية ثم كتبت يساوي countIF، أريد أن يقوم في خلال هذا العمود بإيجاد كم عدد مرات تكرار هذا الرقم أو وجود هذا الرقم الE6، ثم أغلق. ستكون النتيجة 1. 1 معناه أن هذا الرقم لم يتكرر مرة واحدة فقط. أقوم بالسحب إلى الأسفل أو دبل كليك لأجد أنه قد أعطى هذا الرقم تكرر 3 مرات، هذا الرقم تكرر مرتين، هذا الرقم تكرر مرتين، وهكذا. إذا countIF تعطيني علامة على أو تحديد للأعداد المتكررة أو للأشياء المتكررة وقيمتها وكم مرة تكررت كذلك. بالطبع هذه الألوان لم تظهر مرة واحدة، ولكني كنت قد عملت تنسيق شرطي على هذا العمود. تنسيق شرطي conditional format highlight، ثم اخترت greater than واخترت له رقم 1.
فأي رقم أكثر من واحد بمعناها أي رقم أكثر من واحد معناها أنها تكرر، يظهر لي عدد تكرار. إذا باستخدام count if استطعت أن أوجد الأشياء المتكررة، أحدد الأشياء المتكررة وكم مرة تكررت. طيب إذا كنت أريد أن أعرف الأشياء المتكررة ولكن ليس عدد مرات تكرار، يعني هل هو متكرر أم غير متكرر، هل هذا العنصر متكرر أو غير متكرر، سوف أستخدم دالة if. وقبل أن أستخدمها سوف أشرح أيضا كيف عمل دالة if. دالة if يساوي if ثم أفتح قوس، تأخذ 3 أجزاء. الجزء الأول الشرط الذي سيبحث عنه، يعني سوف نكتب شرط معين، سوف نكتب طلب معين. إذا وجد هذا الطلب أو إذا وجد هذا الشرط وتحقق سوف يقوم بتنفيذ ما يتم كتابته في الجزء الثاني. إذا لم يتحقق سيقوم بتنفيذ ما تم كتابته في الجزء الثالث. إذا هناك 3 أجزاء. ببساطة بافتراض أني قد وضعت في هذه الخلية 500 I14، خلية رقم I14، ثم جئت هنا سأعطيه لونا وأردت أن أقول الآتي يساوي if. أريد إذا وجد في هذه الخلية 500 سيعطيني كلمة yes، نعم. إذا لم يجد 500 أي شيء آخر غير 500 سيعطيني لا. كيف سأقوم بها؟ if وأفتح قوس ثم أكتب الشرط. الشرط هو أن هذه الخلية I14 تساوي 500. هذا هو ما سيتم البحث عنه. فاصلة. إذا وجد في I14 500 يعطيني كلمة yes في الخلية. فاصلة. إذا لم يجد في I14 قيمة 500 يعطيني كلمة no. ثم أغلق القوس ثم أضغط انتر، أجد أن النتيجة هي yes. بفرض تغيير ال 500 وجعلتها 307 for example أعطاني no. إذن هذه ببساطة طريقة عمل دالة الإف. كيف سنستخدمها؟ سأقوم بعمل دالة الإف هنا مقابل هذه الخلية الأولانية الأولى. سوف أقول يساوي إف. ماذا أريد؟ أريد أن أقوم بمعرفة إذا كان تكرار هذه الخلية أكثر من واحد. إذا كان أكثر من واحد، إذا كان واحد يعطيني نو، إذا كان أكثر من واحد يعطيني يس. فماذا سوف أقوم به؟ سوف أقول count if التي أخذناها قبل قليل، أو ممكن أن أسحب أو أخذ نسخة كوبي من الدالة كلها بدل من كتابتها مرة أخرى. يساوي if وأفتح قوس. هذا هو الشرط، أن يكون count if للعمود E الخلية هذه أن يكون تكرارها يساوي 1، أي لم تتكرر، يعني هي قيمة واحدة يعني. إذا تم تحقيق هذا الشرط ماذا سيفعل؟ سيعطيني no، أي معناها ليست متكررة أو no duplication. فاصلة. إذا لم يتحقق هذا الشرط وكانت القيمة متكررة، كانت قيمة هذا الرقم أكثر من واحد، يعطيني yes أي أنه متكرر. أغلق القوس ثم انتر. سنجد أن كل خلية لم تتكرر سيكتب أمامها no duplicate. والخلية التي تكررت سيكتب yes. إذا من هنا أستطيع أن أعرف إذا تكررت أو لم تتكرر، أو أن هذا الرقم تم تكراره أو لم يتم تكراره، ولكن لا أستطيع أن أعرف كم عدد مرات التكرار. إذا باستخدام count if استطعت أن أعرف أو أحدد العناصر المتكررة وكم عدد مرات تكرارها. عن طريق دالة if
استطعت أن أعرف العناصر المتكررة، لكن لم أستطع أن أحدد كم عدد مرات تكرارها. ثم أستطيع أن نبني على هذه القيم بعد ذلك كثير من الأمور في المعادلات الإضافية. في الجزء الثاني إن شاء الله في الفيديو الثالث سوف أتحدث عن Advanced Filter والريموف دوبليكيشن والداتا فاليديشن في كيفية مسح وإزالة العناصر المتكررة ومنع حدوث التكرار في الجداول، كيف أن أنا أقوم بمنعها. وشكرا جزيلا لكم.